هذا لسان الحال منهم، وفي ذات الصدور يغل بالكتمان، يبدو على فلتات ألسنهم وفي صفحات أوجههم يرى بعيان. سيما إذا قرئ الحديث عليهم وتلوت شاهدهم من القرآن، فهناك بين النازعات وكورت تلك الوجوه كثيرة الألوان. ويكاد قائلهم يصرح لو يرى من قابل فتراه ذا كتمان، يا قوم شاهدنا رؤوسكم على هذا ولم نشهده من إنسان، إلا وحشو فؤاده غل على سنن الرسول وشيعة القرآن، وهو الذي في كتبهم لكن بلطف عبارة منهم وحسن بيان. وأخو الجهالة صيده لللفظ والمعنى فصيد العالم الرباني، يا من يظن بأننا حفنا عليهم كتبهم تنبيك عن ذا الشان، فانظر ترى لكن نرى لك تركها حذرا عليك مصاعد الشيطان، فشباكها والله لم يعلق بها من ذي جناح قاصر الطيران، إلا رأيت الطير في قفس الردى يبكي له نوح على الأغصان، ويظل يخبط طالبا لخلاصي فتضيق عنه فرجة العيدان. والذنب ذنب الطير خلى أطيب الثمرات في عالم من الأفنان، وأتى إلى تلك المزابل يبتغي الفضلات كالحشرات والديدان. يا قوم والله العظيم نصيحة من مشفق وأخل لكم معواني، جربت هذا كله ووقعت في تلك الشباك وكنت ذا طيراني، حتى أتاح لي الإله بلطفه من ليس تجزيه يدي ولساني، حبر أتى من أرض حرانا فيا أهلا بمن قد جاء من حراني، الله يجزيه الذي وأهله من جنة المأوى مع الرضوان، قبضت يده يدي وسار فلم نرم حتى أراني مطلع الإيمان، ورأيت أعلام المدينة حولها يزكو الهدى وعساكر القرآن، ورأيت آثارا عظيما شأنها محجوبة عن زمرة العميان، ووردت رأس الماء أبيض صافيا حصباؤه كلآل التيجان، ورأيت أكوابا هناك كثيرة مثل النجوم لوارد ظمآن، ورأيت حوض الكوثر الصافي الذي لا زال يشخب فيه ميزابان، ميزاب سنته وقول إلهه وهما مدى الأزمان لا ينيان، والناس لا يردونه إلا من الآلاف أفراد ذو إيمان، وردوا عذاب مناهل أكرم بها ووردتم وأنتم عذاب هوان، فبحق من أعطاكم ذا العدل والإنصاف والتخصيص بالعرفان